السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه الحصة. غنشوفوا فيها إن شاء الله تصحيح الفرض الثاني للدورة الأولى في الرياضيات للسنة الثانية إعدادي. في هذه الحصة إن شاء الله غنشوفوا تصحيح الفرض، غيكون فيه تمرين الهندسة وكذلك تمرين 2 و 3 في الحساب، يعني القوى والأعداد الكسرية. إذا غنبداو على بركة الله بالتمرين الأول. التمرين الأول في الهندسة كيقول لنا ABC ان تريونغل ريكتونغل اون A، يعني ABC مثلث قائم الزاوية في A tel que AB égale 3 cm et AC égale 4 cm et ACP الزاوية أنجل ACP égale 35 degrés. إذا الشكل عندي هو هذا كما كتشوفوا. إذا الآن السؤال الأول قال لي faire une figure. إذا هنا غنرسمو، غنعاودو نرسمو هذا الشكل اللي عندي هنا، غنعاود نرسمو. إذا غناخدو هنا ورقة نحاولو نرسمو فيها هذا الشكل اللي عندنا. إذا أول حاجة غنبداو بها هي AB. إذا فيه 3 AB، ها هو 3. إذا غنرسمو AB هذا اللي هنا فيه 3. إذا AB 3 ها هي، ناخدو هاكا 3. إذا هنا 3 سنتيمتر أ بي. من بعد أسي 4. إذا أسي غتجي هنا، أسي غتجي هنا 4. ولاحظوا معايا أسي كاينة زاوية قائمة في أ. إذا شنو غندير؟ غنرسم الزاوية القائمة هي الأولى. إذا الزاوية القائمة هي، رسموها مزيان ها هي. إذا دابا غناخد القياس ديالي اللي هو 4. القياس ديالي 4. إذا هنا عندي سي وهنا 4 سنتيمتر. إذا شنو غندير دابا؟ غنلاقي النقطة سي مع النقطة بي صافي. إذا أنا رسمت الشكل ديالي. الآن غنجي نرسم هذا المستقيم بالدي اللي عاطين لي هنا. إذا نقدر نرسمو كيما رسمتو، مثلا ندير ليه هاكا، مثلا يكون هاكا، داير هاكا مثلا، ماشي مشكل. ها هو إذا هاكا من سي وغنرسمو هاكا. إذا هذا هو مستقيم الدي. إذا الآن غنمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لي quel est le symétrique de C par rapport à D. إذا قالوا لي شنو هو ولا ما هو مماثل النقطة C بالنسبة للمستقيم D. إذا هذا المستقيم D هو هذا، المستقيم D هو هذا. شنو هو مماثل هذه النقطة C؟ إذا شنو غنقولو؟ غنقولو مماثل النقطة C هو النقطة C. علاش؟ لأن C تنتمي إلى D. إذا مماثل النقطة C غنقولو C est le symétrique de C par rapport à D. إذا C هي مماثلة C بارابور دي بالنسبة للمستقيم دي. لماذا سي؟ وقالوا لي جوستيفي تا ريبونس، يعني علل جوابك. إذا لماذا قلنا سي هي مماثلة سي بالنسبة للمستقيم دي؟ لأن سي تنتمي لدي. إذا كانت سي واحد النقطة كتنتمي للمستقيم التماثل، راه هي نفسها، فهم؟ المماثل ديالها هي نفسها. إذا المماثل سي راه هي السي، لأن السي تنتمي إلى محور التماثل، محور التماثل. إذا غنقولو جوستيفي تا ريبونس، غنقولو باسكو سي ابارتيان ا دي. إذا هذا هو التعليل، باسكو سي ابارتيان دي، يعني سي تنتمي إلى دي. نمشيو للسؤال الثالث. قالوا لي construire E le symétrique de point A par rapport à D. إذا قالوا لي ارسم النقطة E مماثلة النقطة A بالنسبة للدي. إذا غنمشيو نرسمو بالنسبة ل A، عفوا مماثلة E مماثلة A بالنسبة للدي. إذا غنرسمو واحد النقطة مماثلة هاد النقطة أ بالنسبة لدي. إذا ملي كنبغيو نرسمو المماثل كنديرو
قائم الزاوية ولا العمودي على المستقيم ولا محور التماثل. محور التماثل هو هذا بالاسود. اذا غندير العمودي عليه والماض من ها العمودي على المحور التماثل وماض من ياه هاكا. اذا هنا زاوية قائمة لأنه عمودي. إذا مماثل هذه النقطة بالنسبة للدي هي واحد النقطة هنا كتكون في هذا المحور اللي غتبعد بنفس المسافة، يعني نفس هذه المسافة. يعني شحال عندي هنا من المحور التماثل حتى كاينة 3. إذا حتى هنا غتكون 3 سنتيمتر. إذا حتى هنا 3 سنتيمتر. إذا النقطة غتكون عندي هنا. إذا هاد المسافة نفسها هاد المسافة. إذا هنا غتكون عندي النقطة اللي قاو لي سميها إذا النقطة غنسميوها فهم. إذا الآن السؤال 4 قاو لي construire F le symétrique de point P par rapport à D. إذا الآن غنرسمو F سيمتري يعني مماثلة B بالنسبة ل D. فهمنا؟ بالنسبة للمحور دي. إذا المحور دي هو هذا. إذا دي هو هذا. دابا غنرسمو لواحد المماثلة بالنسبة لبي بالنسبة لهاد النقطة. إذا شنو كندير؟ أول حاجة كندير العمودي على هاد المحور والمار من بي. إذا العمودي على هاد المحور ها هو والمار من بي هي هادي. العمودي عليه والمار من بي. ياك؟ إذا هنا شنو غنديرو؟ غنمدو هذا هنا راه عمودي وكنختاروا نفس المسافة اللي كاينة من المحور حتى للنقطة بي هي اللي غنديرو. إذا نفس المسافة. إذا شحال عندي؟ 1 تقريبا 2. إذا هنا نفس الطريقة غندير 1 يعني هنا. إذا هاهي نفس المسافة هي هادي. إذا هادي هي النقطة اف. هادي هي النقطة اف. وهنا هادي راه كتساوي هاد المسافة كتساوي هاد المسافة. مزيان. إذا أنا جاوبت هاد التمرين 3 والتمرين 4. الآن غنمشيو للتمرين 5 ولا السؤال 5. Quel est le symétrie de la droite AC par rapport à D؟ لاحظ معايا قاول لي شنو هو مماثل المستقيم AC. إذا ها AC قاول لي شكون هو فين هو المماثل AC. مماثل هذا المستقيم AC بالنسبة للدي. شنو غنقول؟ غنقول مماثلة سي هي سي ومماثلة هي إذا غنربط السي مع غنربط السي مع وغنقول مماثلة سي راه هي سي. مماثلة سي هي سي. إذا الجواب ديال هاد التمرين غنقولو نجيو نكتبو هنا. ها هو لاحظ معايا راه سي ولا سي هي مماثلة سي. إذا غنقولو هاي سي est le symétrique de AC par rapport à D. إذا EC symétrie de AC par rapport à D. إذا السؤال 6 قالوا لي calcule la distance EF. calcule la distance EF. فين هي la distance EF؟ هي هادي. هاي EF رسموها بلون مغاير. هاي هي هادي EF هي هادي. هي هادي EF. غنحسبوها. إذا كيفاش نحسبوها؟ ما ناخدوش مسطرة ونبداو نحسبو بها هاكا. إذا شنو غنقولو؟ غنقولو بما أن symétrie de A و F symétrie de P. إذا EF égale AB. فهم؟ إذا غنقولو symétrie de A par rapport à D و F symétrie de P par rapport D. إذا EF égale AB. إذا EF غنقول EF égale AB.
بي. وحنا عرفنا علاش، لأن أو سيمتري دو أ و اف سيمتري دو بي. إذا أو اف المسافة أو اف راك تساوي المسافة أ بي، لأن أو اف راه السيمتري ديال أ بي. إذا الآن غنمشيو نحسبو شحال عندنا. إذا عندنا 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر. أ بي عندنا 3، إذا أو اف غتساوي 3 سنتيمتر. إذا نمشيو دابا التمرين ولا السؤال 7. Quelle est le symétrie de l'angle ACP par rapport à T؟ إذا شنو السيمتري دو لونغل أ بي سي؟ هاد لونغل هادي أ بي سي، حنا عندنا هادي هي 90 درجة عطاوها لينا في التمرين، ها هي، وهادي 35. إذا قاو ليا شنو هي السيمتري ديال أ بي سي. إذا غنلاقيو هادي مع هادي. إذا شنو هو السيمتري ديال أ بي سي ديال هاد الزاوية هادي؟ راه هو هاد الزاوية، حقاش هذا السيمتري ديالو هو هذا، وهذا السيمتري ديالو هو هذا. إذا هاد الزاوية هي هاد الزاوية. إذا اش غنقولو؟ غنقولو أو اف سي. أو اف سي هذه هي الزاوية أو اف سي. الزاوية أو اف سي اي لو سيميتريك دو ABC. ABC par rapport à D. Par rapport à D. Très bien. إذا قاو لي déterminer sa mesure. إذا حسبها ليا، حسب ليا هاد الزاوية أو اف سي. إذا غنحسبو هاد الزاوية أو اف سي، أو اف سي ولا أو اف سي تساوي شنو؟ كتساوي لينا أو اف سي قلنا كتساوي هي أ بي سي. أ بي سي. إذا غنحسبو أ بي سي، إذا حنا بحال غنحسبو أ بي سي. إذا شنو كنعرفو حنايا؟ كنعرفو هاد المثلث هذا شحال الزاوية ديالو. المثلث دائما أي مثلث مجموع الزوايا ديالو هو 180 درجة. أي مثلث مجموع الزوايا ديالو هو 280 درجة. إذا إلا بغينا هاد الزاوية شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نقصو 180، نقصو منها هاد جوج زوايا. إذا داكشي اللي غنديرو 180 درجة ناقص، هنا عندي 50 زائد 90 ناقص 50 ولا 90 زائد 35. هنا 35 وهنا 35 وهنا 90. إذا تساوي، إذا هي 180 درجة ناقص 90 زائد 35 هي 125 درجة. إذا 180 ناقص 125 هي 55 درجة. إذا هاد الزاوية أو سي اف هادي راه 55 درجة، وحتى هادي حتى هي 55 درجة. إلا جينا جمعنا هادي مع هادي مع هادي غتعطينا 180. إذا الآن غنمشيو للتمرين 8. التمرين 8 كيقول لي لا droite A B coupe le droite D en I. إذا قاو لي لا droite A B، ها هو A B، هو هذا A B، A B هو هذا أنا فوقو دابا. قاو لي كوب لا droite D، هاد دي هو هذا. إذا غيقطع دي. إذا حنا غنديرو ليه التمديد ديالو. غيقطع دي فين؟ فواحد النقطة سماوها هما إي. فواحد النقطة سماوها إي. دابا قاو لي مونطري كو لي بوين أو إي إف سون أليني. أو إف إي سون أليني. إذا قاو لي بين أن هاد لي بوين هادو، هادي إف و أو و إي سون أليني يعني مستقيمية. قال لي بين لي هاد لي بوين مستقيمية. هما هنا كيبانو ليا مستقيميات، خرجوا ليا مستقيمية. شتي
خرجوا لي مستقيم. ملي حنا هما قالوا لي بين مونطري، يعني غنبينوها. شنو غنقولوا؟ غنقولوا بان باش نبينوا هادو مستقيمين، حنا كانوا عندنا هادو لي مستقيمه. اذا غنقولوا E symétrie de A, E est le symétrique de A par rapport à D الأولى. وعندنا F symétrie de F est le symétrique de B par rapport، نفس الجملة par rapport à D. وعندنا هاد I اي لو سيميتري دو، هاد اي سيميتري ديالاش؟ ديال اي نفسها، لانها جات فوق المركز، فوق محور التماثل. سيميتري دو اي بارابور ا دي. اذا لاحظوا معايا، هادي السيميتري ديال هادي، هادي السيميتري ديال هادي، هادي السيميتري ديال هادي. تيل كو، اذا تيل كو هاد لي بوين هادو ا بي اي، تيل كو ا بي اي اي سون alignés. إذا les points sont alignés. donc إذا عندنا هاد لي بوين، قلنا هادي السيميتري ديال هادي، وهادي السيميتري ديال هادي، وهادي السيميتري ديال نفسها. بما أن قلنا هادو اليني يعني مستقيمية، نقاط مستقيمية. دونك لي بوين les points E, F et E sont alignés. إذا S نجيبو هنا، كتبتها لتحت. إذا هذا هو الجواب ديال التمرين. إذا كنتمنى، واخا كان مزروب شوية، كان شوية ضغط ديال الوقت، إذا نتمنى تكونوا استفدتوا. إذا عاودوا التمرين، إذا خدموا على خاطركم. إذا هنا هذا غينتهي الفيديو هنا. إذا التمرين 2 و 3 غتلقاوهم في الفيديو اللي تابع هذا إن شاء الله. إذا بالتوفيق للجميع وشكرا.